اليوم من الطبخات الجدا لذيذة. أهل الإمارات يسمونه مكبوس لحم، وأهل قطر هم يسمونه مكبوس لحم، ولكن أهل البحرين يسمونه مكبوس دباغي، لأن يدبغون المكونات فوق بعض فسموه مكبوس دباغي. وايد ناس تسألني تقول لي أحمد نبي نطبخ اللحم ويطلع وايد ترف. أول شيء لازم نعرف نوع اللحم وحجمه، وإذا تبونه يطلع وايد ترف إذا بجدر عادي ياخذ منكم من 2 إلى 3 ساعات حسب نوع اللحم، وإذا بجدر الضغط راح ياخذ منكم ساعة. نبي نشيل الغطا علشان نبلش. نبي نحط أول شيء الدهن، وإذا عندكم ليه اللي هو شحم الخروف أحلى، كذي كافي. أحتاج كمية راهية من البصل، تبون البصل شرايح كذي تبونه مربعات كيفكم. هذه طريقة، وفي طريقة ثانية. شنو الطريقة الثانية؟ إنه نجيب ملة كبيرة نحط البصل ونحط البهارات ونحط الثوم والزنجبيل ونحط الكزبرة والشبنت ونحط الطماط ونحط لومية مكسرة مشور منها البذر ونحط الدهن ونحط الملح، وكلهم نفقص فيهم ونخليهم على جنب. وأول خطوة نسويها أن نلسب اللحم، نحمسه لما لونه يتغير، تالي نحط كل المكونات على اللحم ونكمل حمستنا. هذه طريقة، وهذه طريقة أني أنا أحط كل مكون بروحه وأبدي أحمسه. وعلى طاري كلمة نفقص، هذه واحدة من الخوات قبل كم يوم لما كنا قاعدين نصور احنا ولما يوزن انت احمد بدأ يصير بني علشان اللحم ياخذ من لون البصل. ولأن احنا نتعامل مع جمهور كبير مختلف بعاداته وتقاليده وتعليمه وتفكيره، فطبيعي ان اكو ناس مستحيل انها تفهمك صح، مع ان انت قاعد تتكلم كلام وايد عادي. خلوني اقول لكم انا ليش قلت حق يوزا يجيب الكرواسون فقسه. ترى اللي يتابع يوزا يدري انا ايش قاعد اقول. يوزا تسوي انواع من الكرواسون بالمعمل عندها، طبعا مو بالبيت، تسوي انواع من الكرواسون شيء يخرع، شيء كذي مو ودك تاكله، ودك بس تفقص فيه. بس سبحان الله اللي مخه مو نظيف مستحيل يقدر يفهمك صح، ما سواء اللي يتابعوني ولا الناس اللي بحياتنا وبحياتكم. يعني تلقون انتم ناس تسولفون على نياتكم وهم داخل ايش يقصدون هذيلا، هذا ترى قصده كذي او هذه قصدها كذي. سبحان الله ترى في ناس ما تحسن النية، بيئتها كذي. الحين نحط قوالب الثوم والزنجبيل. القوالب هذه من وين؟ من مطعمي. اللي يبي هالقوالب يفك عمره يطلب من مطعمي بوكس قوالب الثوم والزنجبيل. لون البصل بده يميل الى لون البني. طبعا احنا بنكمل حمستنا. الحين نبي نحط البهارات. حطوا بهار لحم او حطوا بهارات مشكله. الطبق هذا مو ملزوم باي نوع من انواع البهارات، ولكن الشيء اللي لا تحطونه الكمون، لان الكمون راح يطغي على طعم الطبق. وبعد ما حمست البهارات عدل نحط الطماط ونكمل حمستنا. كل الطعم اللي تبونه راح يكون بحمستكم، لا تستعجلون بحمستكم. نكهة الطبخة كلها بهالمراحل هذه. ناخذ الكزبرة والشبنت ونحطهم. عرفتوا الحين ليش أهل البحرين يسمونه دباغي؟ لأن يدبغون كل شيء فوق كل شيء. الحين نبي نسكر الغطا 5 دقائق علشان الروايح كلها تختلط مع بعض. ما شاء الله شوف الحمسة ايش زينة ما شاء الله. البصل صار لونه بني خامج واللحم تحمش. الحين شو نسوي؟ الحين نصب الماء الحار. بسم الله الرحمن الرحيم. لا تصبون على اللحم، صبوا كذي على جنب.
بالنسبة حق الملح راح نحطه آخر شيء عقب ما يستوي اللحم. قلنا إذا بجدر عادي ياخذ من ساعتين إلى 3 ساعات على حسب نوع اللحم، يعني ممكن يستوي بساعتين وممكن يستوي بساعتين ونص، ممكن 3 ساعات على حسب نوع اللحم وعلى حسب حجمه. نقلت كل طبختي بجدر الضغط لأن ما عندي وقت، أبي أفوح اللحم لمن يستوي وتالي بكبسه بالجدر العادي. طبعا انتوا لا تسوون مثلي لأن أنا عندي ظرف وأبي أخلص بسرعة. نحط الفلفل ونحط الثوم ونحط اللومي الأسود ونضغط الجدر. أنا قلت أبي أفوح اللحم بس أقصد إني أبي أطبخ اللحم، والحين نضغط لمدة ساعة. خمس دقايق علشان المكونات كلها تملح عدل. والحين باخذ من البصل المقلي وبحطه على المروق، وانا دائما اقول لكم البصل المقلي ينفع حق وايد اكلات، المرقه، المشابيس، الحمسات، عيش المشغول تحط فوقه بصل مقلي وتسكر راس الجدر عليه ياخذ من نكهته وايد حلو. الحين عاد وقت نكبس العيش. يبيله نزيده شوية ماي بس كذي كافي. وبعد ما نشف الماي الحين نسكر غطا الجدر وحطينا الحديدة وعلى نار هادية نص ساعة. طبختي كذي وخلصت ما شاء الله تبارك الله. هذا راس الثوم وهذا الفلفل، خلوني اوريكم الحكوك. شوف لون الحكوك ما شاء الله تبارك الله. وكذي شوف اللحم ماكو بس الجيسة مهتري. شوف ما شاء الله. وهذه اللومية اللي بفقص فيها وهذا الثوم اللي بفقص فيه. كذي اول شي شو تسوي؟ تحط من هالمعبوثر وطبعا